وبركاته. أهلا بكم متابعي قناة النشرة الطبية في حلقة جديدة من حلقاتنا. والنهاردة هنتكلم عن دواء ريستولام لعلاج اضطرابات القلق. وفي الحلقة دي هنعرف ما هي دواعي الاستخدام والآثار الجانبية وتأثيره، وهل هو إدمان أم لا. ولكن قبل الدخول في الحلقة لا تنسي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد. ولو إعجبك الفيديو أو استفدت منه بمعلومات لا تنسي دعمنا بلايك أو مشاركة للفيديو. ما هي دواعي استخدام ريستولام؟ يستخدم ريستولام في علاج اضطرابات القلق، اضطرابات الهلع، حالات القلق الناتجة عن الإصابة بالاكتئاب. لا يستخدم ريستولام لعلاج القلق الخفيف قصير المدى، مثل ذلك الناتج عن الضغوط اليومية أو بسبب مشكلة عابرة. ما هي موانع الاستخدام؟ يحظر استخدام هذا الدواء في بعض الحالات المرضية، لذا احرص على إخبار الطبيب قبل الشروع في استخدامه إذا كنت تعاني الآن أو عانيت سابقا أي من هذه الحالات: اكتئاب، تقلبات مزاجية، أفكار انتحارية، مشكلات في الكبد أو الكلى، أمراض الرئة، مشكلات في التنفس، سلوك عنيف أو عدواني، تعاطي الكحول أو المواد المخدرة، مرض الصرع. لا تتناول الدواء إذا كان لديك حساسية تجاه مادته الفعالة أو تجاه أي دواء آخر ينتمي إلى عائلة البنزوديازيبين. يحظر استخدام هذا الدواء لمن هم دون 18 سنة. كيفية استخدام ريستولام: يؤخذ ريستولام قبل الأكل أو بعده، لكن إذا كان يسبب مشكلات في المعدة فيفضل تناوله بعد الأكل. اقرأ النشرة المرفقة مع الدواء جيدا قبل الاستخدام، واسأل الصيدلي عن النقاط غير الواضحة لك. اتبع إرشادات الطبيب بدقة ولا تزد على الجرعة التي يصفها لك. لا تتوقف فجأة عن استخدام الدواء، بل استشر الطبيب عن طريقة التوقف الصحيحة، لأن التوقف المفاجئ عن تناول هذا الدواء قد ينتج عنه أمراض انسحابية. تعليمات هامة: قد يزيد ريستولام حساسية الجلد تجاه أشعة الشمس، لذا يفضل استخدام واقي الشمس أو تغطية الجلد تماما عند الخروج نهارا. يسبب ريستولام الشعور بالنعاس والدوار، لذا تجنب قيادة السيارة أو استخدام الآلات الحادة عند شعورك بأي من هذه الأعراض. جرعة ريستولام: سيصف الطبيب الجرعة المناسبة لحالة كل مريض، وتعتمد هذه الجرعة على عمر المريض، حالته الصحية، مدى استجابته للعلاج، الجرعة الموصى بها لعلاج اضطرابات القلق. البالغين من 25% إلى نصف ملي جرام 3 مرات يوميا، وأقصى جرعة يمكن تناولها الشخص البالغ في اليوم هي 4 ملي جرام. المسنين 25% ملي جرام مرتين إلى 3 مرات يوميا. تحذير: ذكرت الجرعات السابقة بناء على ما ورد في المراجع العلمية المعتمدة، لكننا نؤكد أن الطبيب المختص فقط هو المخول بوصف الجرعة المناسبة لكل مريض حسب حالته الصحية وحسب ما يراه صالحا. فلا تتناول هذا الدواء من تلقاء نفسك ولا توصي به غيرك، واتبع بدقة الجرعات التي يصفها لك الطبيب. ماذا تفعل إذا فوت جرعة من الدواء؟ تناولها بمجرد تذكرها. إذا كان وقت الجرعة التالية قريبا ففوت الجرعة السابقة وتناول جرعة واحدة فقط. لا تضاعف الجرعة من أجل تعويض الجرعة الفائتة. ماذا تفعل إذا تناولت جرعة زائدة من الدواء؟ الجرعة الزائدة من هذا الدواء قد تكون مميتة، لذا يجب عليك التوجه فورا إلى قسم الطوارئ بأقرب مستشفى إذا تعرضت لجرعة زائدة عن طريق الخطأ. من أعراض تناول جرعة زائدة: الغيبوبة،
التشوش والارتباك، غياب التنسيق العصبي، ضعف الاستجابة العصبية، النعاس الشديد. الأعراض الجانبية. الأعراض الجانبية الشائعة: التهييج والإثارة، التوتر، عدم وضوح الرؤية، الارتباك والتشوش، الإمساك، الغثيان، الشعور بالنعاس، الدوار، أعراض اكتئابية، التهابات جلدية، الصداع، جفاف الفم، التعب والإجهاد، ضعف الانتصاب، فرط النوم، صعوبة التركيز والتذكر، فقدان الشهية، الرعشة. أعراض جانبية نادرة: آلام في البطن، فرط النشاط، اضطراب في الإدراك، سرعة الغضب والانفعال، سلس البول، زيادة الشهية للطعام، تيبس العضلات وتقلصها، احتقان الأنف، زيادة التعرق، تورم القدمين أو الكاحلين أو الأصابع، خفقان القلب. الأعراض الجانبية الخطرة: تستدعي هذه الأعراض التدخل الطبي الفوري: الهلوسة، التشنجات، الصفراء، ارتفاع إنزيمات الكبد، الالتهاب الكبدي، الهوس، احتباس البول، أعراض التحسس، طفح جلدي وتورم الوجه أو الحلق أو الشفاه وصعوبة التنفس. المرضى المسنون هم الأكثر عرضة للإصابة بالأضرار الجانبية لهذا الدواء، لذا غالبا ما توصف لهم جرعات أقل من المعتادة لتجنب حدوث مثل هذه الأضرار. هل ريستولام يزيد الوزن؟ في الغالب هذا الدواء يقلل الشهية للطعام ومن ثم يسبب فقدان الوزن وليس زيادته، لكن من ضمن الأعراض الجانبية نادرة الحدوث زيادة الشهية للطعام، لذا ريستولام قد يزيد الوزن أيضا في بعض الحالات النادرة. هل ريستولام يسبب الإدمان؟ نعم، ريستولام قد يسبب الإدمان وهو مدرج ضمن أدوية جدول المخدرات، لذا لتقليل خطر إدمانه يجب استخدامه تحت إشراف الطبيب وحسب إرشاداته. التوقف المفاجئ عن تناول الدواء يسبب أعراضا انسحابية من ضمنها الهلوسة، التشنجات، آلام العضلات، الإسهال، القيء والغثيان، آلام بالبطن، الصداع الشديد، القلق والتوتر، الارتباك وعدم التركيز، عدم وضوح الرؤية، الرعشة.